جايني، انا خربان وياك. ابو سيف القاه ما القاه، هي الفاتحة طاحت البارحة. جيت جيت. السلام عليكم، الله يسعدك عمي، شلونك؟ الحمد لله، تفضل عمي. يا الله، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الله يساعدكم، بقية بحياتكم، بقية بحياتك. حياتك الباقية. بحياتك، رحمه الله على الفاتحة. الله على والديك. بسم الله الرحمن الرحيم. كفوا احد، اللهم صل على مساكم الله بالخير. مساكم الله. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالخير والعافية، بالخير والعافية. ارجو المعذره من عندك اخوي ابو سيف، بس هاي جيت من الزيارة وقبل جيت عليك من قالوا لي بهذا الخبر، الله يرحمها برحمتها الواسعة. ليحة الزيارة احنا ما نعتب على الوادم. اخوي عادل وابنه هم يجوك للفاتحه؟ لا. واحنا خربانين ما بيناتنا اي مواصلة. حبيبي ابو سيف يا ولد، ترى هي مواصلة ما بيها شيء، وبيناتكم صله رحم، والصار علا وطلق من عندكم ما بيها شيء. حسن ابو جاي يحكي احنا لا وصلنا ولا نوصل. هذا هو حكم، انا راح اقوم واروح في مال الله عيني، خاتمة الله احزان الله عليكم ان شاء الله. الله. عمي بس ما يصير هيك تتوترون، تدري لو لا الشيء ذاك القديم راح وصار بعد. ما نريد يجون، ما يجون. لا حبيب قلبي، مو شنو هو باكر عقبه. يجون، ما نريد لا يجون ولا نريد. نجيبهم عليك ونودهم ان شاء الله. المرة تطلقت، اقول لك المرة تطلقت هي بعد راحت قسمتها، يعني تخاربون على ابو الطلاق مال مرة. يلا اخوي في امان الله. بسيطة ولد ابو سيف تقمزون عليه كان كم طوبة قريقير بسيطة. لا خليكم فد شوية تصيرون فرجه للعالم. وين ابو عليوه؟ القاه هسه؟ ابو عليوه، ابو عادل. ابوي انا طلقت وكل شيء انتهى بيناتنا، هم بطريقهم وانا بطريقهم، وكل مواصلة ما وياهم. في الباب. منو؟ هذا عادل ابو عليوي، السلام عليكم. لا اخوي تفضل. السلام عليكم. الله يساعدك عم علاوي، شلونك؟ الله يساعدك. الله يساعدك، شلونك؟ شلونك زين؟ ابو فلاح؟ فدوى القلب. انا ما قاعد اقول لك بعد اخوك لحمتك هذا العيوز ماتت، غير تروح تقرا على الفاتحة، تحكي صديق كذي، انت مهل وعمام وقرابه، توكل على الله روح اقرا على الفاتحة. قاعد احكي ويا علاوي بهذا الموضوع وانت دقيت الباب. ابويا كل ساعة عايدها علي، عمي كل ساعة عايدين علي، انا طلقت وكل شيء انتهى بيناتنا، ايام العمام والقرابة انتهت. حكي مو مثل حكيكم، الناس فاتحين ابوابهم ويستقبلون بالعالم، عمي يتلقونكم، توكلوا على الله وروحوا واسوهم وما لكم شغل، الناس فاتحين بيوتهم، توكلوا على الله. روح انت هاي تريدها، ما خليتك تروح. روح توكل على الله، روح اخوي توكل على الله روح. لا والله انا عندي شغله جاي اروح بيها. في امان الله وياك. ايش عندك جايني؟ انا خربان وياك. لا تجينا. لا تلفينا عمي، لا تلفينا. ابويا علاوي. ها ابويا ايش بيك؟ ابويا ضربوني يا علاوي. قلت لك لا تروح ابويا، شوف ايش راح اسوي بيهم، الشادر اسمه شادر اليوم.